بهذا الفيديو رح نمرق بشكل سريع على باقي فقرات الكتاب. الغالبية العظمى من الناس تعتمد بهدفها للوصول للسعادة على طريقة معينة. هاي الطريقة عبر عنها الكاتب بالانتقال من التفكير للسلوك للوجود، ولما بقول الوجود بقصد فيها حالتك الشعورية المستقرة. خلينا نوضح الفكرة أكثر بمثال عملي. فرضا عنا شخص اسمه سعيد، هذا الشخص حابب يكون سعيد. السعادة بالنسبة لسعيد هي انه يشتري بيت كبير مع حديقة كبيرة مليانة ورود. فالخطوة الأولى اللي اتبعها سعيد هي التفكير. الفكرة اللي تبناها هي انه السعادة بتتحقق لما يشتري بيت كبير. هاي الفكرة شجعت سعيد انه يتعلم كتير ويقرأ كتب بمختلف المجالات، ليشترك ببرنامج مسابقات يربح $1,000,000. ربح سعيد $1,000,000 وقدر من خلالهم انه يشتري بيت أحلامه. بهاي الحالة سعيد بيكون انتقل من التفكير للسلوك. لما وصل سعيد لهدفه واشترى البيت اللي كان يحلم فيه حس بسعادة كبيرة. بهاي الحالة سعيد بيكون انتقل من السلوك للوجود. الخلاصة هي انه سعيد وصل لهدفه من خلال الانتقال من التفكير للسلوك ومن السلوك للوجود، وهي الطريقة اللي بيتبعها معظم البشر، وهي الانتقال من التفكير للسلوك للوجود. هلا المفاجأة السارة للمتابعين هي انه الدماغ البشري عنده قدرة انه ينتقل بشكل مباشر من التفكير للوجود من دون الحاجة للمرور بالخطوة الثانية واللي هي السلوك، وهذا الشيء بيتحقق لما تفكر خارج حدود البيئة والجسد والزمن. بهاي الحالة الفكرية دماغك ما عاد يفرق بين الشيء اللي عم بيصير بالعالم الخارجي للواقع والشيء اللي عم بيصير بعالمك الداخلي من الافكار. لهيك اذا عودت حالك بانك تعيش التجربة اللي بتتمناها بالفكر وحده، فرح تختبر المشاعر المرافقة لهذا الحدث قبل ما يظهر بالواقع المادي. هيك بتكون عم تبني حالة جديدة من الوجود، لأنه جسمك وعقلك صاروا يشتغلوا كشيء واحد. لما تقدر تختبر الحالة الشعورية لتجربة ممكن تصير معك بالواقع المستقبلي من خلال تركيزك عليها، فأنت عم تعيد كتابة عاداتك وتصرفاتك وبرامجك اللاواعية اللي بترغب بتغييرها. بهذا الفصل رح تكتشف كيف بتقدر تحرر نفسك من المشاعر اللي حفظتها بجسمك واللي كونت شخصيتك، كيف بتقدر تسد الفجوة بين ذاتك الحقيقية لعالمك الخاص بالداخل وبين الذات اللي بتظهرها للعالم الخارجي الاجتماعي. كل واحد فينا إذا توقف عن التعليم بحس إنه وصل لمرحلة بحياته ما عاد يقدر فيها أي شيء خارجي إنه يمحي المشاعر المتعلقة بالماضي. لما تتنبأ بالمشاعر اللي ممكن تتكون من ممارسة أي تجربة، فما في أي مجال لحدوث أي شيء جديد بحياتك، لأنك بالواقع بتشوف حياتك من الماضي بدل من المستقبل. هاي اللحظة بمثابة منعطف حقيقي، يا أما بتحرر روحك بشكل كامل أو بتخليها محصورة بغياها بالنسيان. رح تتعلم كيف بتقدر تحرر الطاقة المكبوتة فيك بشكل كامل، وبالتالي تسد الفجوة بين الشكل اللي عم تظهر فيه بالخارج وذاتك الحقيقية. بهاي المرحلة أنت صرت إنسان حر وقدرت تعيش المعنى الحقيقي للشفافية. بهذا الفصل رح نتعرف على التقنية اللي بيشرحها الكاتب لتطبيق المعارف اللي اكتسبناها بالفقرات السابقة، واللي هي التأمل. رح نشوف كيف تتغير الموجات الكهرومغناطيسية بدماغك لما تكون مركز وحاضر أو لما تكون بحالة إثارة نتيجة الضغوطات اللي بحياتك. رح نتعلم أنه الغرض الحقيقي من التأمل هو تجاوز العقل التحليلي والدخول للعقل الباطن لإجراء تغييرات حقيقية ودائمة. الهدف الحقيقي من التأمل هو إنشاء وحفظ التماسك بين الأفكار والمشاعر، بحيث أنه ما يقدر أي عنصر بالواقع الخارجي، لا شيء ولا شخص ولا أي ظرف بأي مكان أو زمان، بأنه يزيحك من هذا المستوى من الطاقة، بحيث أنك تستعيد السيادة الكاملة والسلطة المطلقة على جسمك وبيئتك والزمن. وهيك بنكون وصلنا لمرحلة التطبيق العملي. كيف بنقدر نوجه كل المعارف اللي اكتسبناها بالجزئين الأول والثاني بهدف تكوين عقل جديد. رح نعرض المراحل التأملية خطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة. طبعا ما بنقدر نبلش من البداية بشرح مراحل التأمل، لأنه مثل ما حكينا بالفيديو السابق ما بنقدر نطلب من شخص أنه يصلح السيارة إذا ما عرف كيف بتشتغل. فمهم أنه نزيل كل الشكوك والتكهنات والأفكار المسبقة حول التأمل قبل ما نبلش بالخطوات العملية. لما نعرف شو عم نعمل وليش، فرح نكتسب معرفة أكبر وخبرة أكثر. صدقني بهاي المرحلة رح تتقبل فكرة أنك قادر بالفطرة على تغيير ما يسمى بالمستحيل، ورح يصير عندك رفاهية بأنك تجرب أشياء ما كانت مألوفة لإلك من قبل. مؤلف الكتاب الدكتور جو ديسبنزا بخبرنا أنه لمس تغيير كبير بحياة أشخاص من خلال تطبيقهم لهي المفاهيم عن طريق ورش العمل اللي أقامها بعدد كبير من دول العالم. لما يكتسب الناس المعرفة الحقيقية بالطريقة اللي بتمكنهم أنه يطبقوها بشكل عملي، فرح يشوفوا النتائج مثل السحر كرد فعل من البيئة الخارجية
الخارجية على التغييرات اللي صارت بالعالم الداخلي. بمجرد ما لاحظت شو صار بالخارج نتيجة التغيير اللي صار بالداخل، فرح تكرر هذا الشيء أكثر من مرة. لما يتجلى حدث جديد بحياتك فرح تكتسب شعور عالي من الرهبة والتمكين والامتنان، ورح تدفعك هاي الطاقة لتكرار اللي عملته أكثر من مرة. أنت الآن على طريق التطور الحقيقي. مثل أي شيء جديد تعلمته بحياتك، رح يتطلب الأمر بالبداية كل مجهودك الواعي لتحافظ على تركيزك خلال عملية التأمل. بهاي العملية لازم تكبح نفسك عن السلوكيات النموذجية وتحافظ على أفكارك بالشيء اللي عم تعمله من دون ما تنجرف لأي محفز خارجي. بالبداية رح يكون في صراع بين العقل والجسم، لكن مع التكرار رح تلاحظ إنه العقل والجسم صاروا يشتغلوا مع بعض. ممكن يكون الموضوع مجهد وشاق ببداياته، لكن مع المثابرة والإرادة رح تستمتع بالنتائج بكل تأكيد. وهيك بنكون أنهينا شرح المقدمة وصار عنا نظرة شاملة على محتوى الكتاب. بالفيديوهات القادمة رح ندخل بالتفاصيل ونتعمق أكثر وأكثر بالأفكار اللي حكيناها بالفيديوهات السابقة. رح أعمل جهدي قدر الإمكان بأنه يكون الشرح بسيط وتفاعلي، بأنه ما يكون مجرد سرد حرفي لمحتويات الكتاب. ممكن نضيف مقاطع لأشخاص بيحكوا عن تجربة شخصية متعلقة بمحتوى الكتاب، واحتمال بالمستقبل إني أعمل مقابلات مع متخصصين بيحكوا عن وجهة نظر بجانب معين من الكتاب. بالفيديو القادم رح بلش بشرح الفصل الأول من الكتاب، واللي رح نعرض فيه مفاهيم الفيزياء الحديثة أو فيزياء الكم. كالعادة بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.